ها رأيك ايه؟ هنعمل ايه النهارده؟ هنلاعب مركز شباب منيا سمنود، فريق في الدرجة الثالثة، واحنا الزمالك حامل اللقب وواخد الكاس 5 مرات في اخر 6 نسخ. يعني في الطبيعي هنكسب 6-5 يا عم، يوم لما بتبقى متقفلة قوي هنكسب 3-4. انت مش زملكاوي اصيل، انت لو زملكاوي صميم هتعرف ان الزمالك لازم يوقفنا على طراطيف صوابعنا ال90 دقيقة ويخلينا نخبط دماغنا في الحيط ونتفقع. انتوا لسه مع تكتيك يا يحيى. يبقى احنا جبنا 3-4 تجوان وما اتحسبوش. لا مفيش غير كرة واحدة كانت من الجنب محمود علاء في الدقيقة 64. يبقى الحكم كان وحش وكان مؤثر على فرص اكتمال الهجمات. لا بالعكس، الحكم كان كويس جدا. طب في كام ضربة جزاء بقى لينا ما اتحسبتش؟ مفيش ولا كورة، مفيش كورة فيها شك اصلا. بس يبقى ما كانش فيه توفيق، يبقى كان فيه سوء حظ. احنا رحنا ب 40-50 انفراد وضيعناها. الماتش كله على بعضه 90 دقيقة كله على بعضه كده حرفيا ما رحناش غير بكورتين 3. قبل ما حد يقول احنا بنلعب من غير جنش والونش والنقاز وطارق وساسي، لازم نعرف ان احنا الزمالك. يعني ايه الزمالك؟ يعني فريق بيدور على بطولة. يعني ايه فريق بيدور على بطولة؟ يعني فريق بطل. يعني ايه فريق بطل؟ يعني دكته قوية. لازم تكون الدكة بتاعتنا قوية. لو نفتكر ايام البروف كان طارق حامد تقريبا ما لعبش الدور الاول كله، ولما لعب اتخذ المنتخب اساسي منتخب مصر. نفس الفكرة مع دودار، تقريبا ما لعبش موسم كامل ولما لعب اتخذ المنتخب. الفريق البطل لازم تكون دكته قوية. احنا داخلين حرفيا على مدعكة، توقفات، اصابات، لعيبة هتتوقف، هنلعب تقريبا كل 3 ايام ماتش. لازم الدكة تكون حاضرة. في مباراة نجمها الاول احمد حسن حارس مرمى مركز شباب منيا سمنود، الزمالك موقفنا على طراطيف صوابعنا طول الماتش خوفا من تكرار سيناريو بني عبيد او سيراميكا كليوباترا او كفر الشيخ، مع الفرق ما بين الماتشات الودية والرسمية. جروس قرر يبتدي ب 4-2-3-1 المقدسة ويلعب لعيبة هو نفسه عارف، واللعيبة نفسها عارفة ان هم عمرهم ما هيكونوا اساسيين، زي كاماتشو اللي بيلعب عليه حمدي النقاز وحازم امام، وبعد عن التشكيل ايمن حفني ومصطفى فتحي اللي في اي وقت يقدروا يحجزوا مكانهم في التشكيل الاساسي. وبيبتدي بعماد السيد اللي ما جاش عليه اي اختبار في الماتش، بس باين عليه خبرات كبيره وباين عليه ثبات كبير، بس شرب من ميه الزمالك. كره اترفعت من ناحيه الشمال، خرج يمسك الكره، وقعت منه، خرجت ضربه ركنيه اتلعبت، اتشالت من على خط الجول. ناحيه اليمين كاماتشو، جنبه عبد الغني، جنبه محمود علاء، وناحيه الشمال مكسب المباراه الوحيد، بس المباراه مش مقياس ان احنا نعتمد عليه 100%، عبد الله جمعه. قدامهم دونجا وزيزو، على اليمين اوباما، في النص محمد ابراهيم، ناحيه الشمال كهربا، تحت مهاجم وحيد عمر السعيد. اول 10 دقايق في الماتش كان سجال، هجمه هنا وهجمه هنا، وكلنا لاحظنا لاعبي سمنود لما كانت الكره بتتقطع منهم ال11 كانوا بيبقوا تحت الكره. كنا مصممين نلعب كل الهجمات من ناحيه الشمال ما عدا كره واحده بس لعبناها من ناحيه اليمين في اول 10 دقايق، ومن بعدها ركزنا جدا على الجبهه اليمنى تحت عنوان عذاب كاماتشو. يحدف له الكره بعيد جدا، الواد ياخد سبرنت يا دوبك يلحقها من على الخط، فكان طبيعي يرفع الكره يا بالونه يا شوطه على زمايله. اوباما كالعاده مصمم يلعب بالشوكه والسكينه ومايل جدا للعمق، وده اللي صعب الامور جدا على كاماتشو، وكان مصعب الامور عموما في اللعب من ناحيه اليمين. كهربا بيتفلسف، رئيس قسم لاي حاجه في اي حته، كل اللعب كان من على الاطراف، العمق كان مقفول جدا، وكان دايما كل الكوره يا بتنتهي بشوطه في هيئه عرضيه يا اما بالونه في السماء. تمركز لاعبي سمنود كان جيد بعض الشيء، ما عدا خط النص كان زحمه جدا وكان في عشوائيه كبيره جدا، بدل ما نستغلها لا اثرت علينا. بعد اول 10 دقايق في الماتش ابتدى مسلسل لاي حاجه في اي حته، بساط غريبه، عرضيات اغرب، عايزين نلعب بشكل جمالي وخلاص، لا بالراس لا بالكعب واحنا نتفقع عادي. اوباما على الرغم من تقله في الكوره وانه كان مصمم يلعب بالشوكه والسكينه، الا انه كان بيدي اسيستات حلوه قوي. اول كرة بنروح بيها من العمق، الظروف بتخدمنا، الكرة بتتقطع بتنزل على رجل اوباما اللي بيلعبها من لمسة واحدة من غير اي فلسفة ولا تجميل، بتروح لعمر السعيد الممتاز في التحركات في ال18، مشاغب، عمل فاولات كتير جدا في ال18، ده يدل ان هو بيتحرك كتير، بيستلم ويسلم كويس جوه ال18. خلاص الكرة راحت له، رايح انفراد، ظبط نفسه، خلاص هيشوطها، هاتها جون، بيحطها بطريقة غريبة جدا. انا مش عارف مشكلة هجوم الزمالك ده هتتحل امتى. مفيش اي فكر محفوظ، مفيش جمله بتتنفذ، وصل بينا الحل لدرجه ان في الدقيقه 35 لاعبي سمنود كانوا بيلعبوا علينا كانهم بيلعبوا 31، سلم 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 واللعيبه بتجري في النص. بس كده خلاص قطعنا الكره هنبتدي هجمه؟ لا، ده احنا نهيناها بفاول. لاعبي سمنود بداوا يبيعوا نفسهم، اي تمويه هتلاقي اللاعب واقع قدامك. كره راحت لاوباما في الدقيقه 42، لم الاول في الثاني، شاط الكوره اتشالت من حدود ال6 ياردة، كررها كتير بقى، كررها كتير، نزل لعيبه تكرر لك الجمله دي كتير، عندك ايمن حفني، عندك مصطفى فتحي. نمنا تاني.
تخيل ان الشوط الاول خلصان احنا متعادلين في الركنيات 2-2. مش بس كده، لا ده احنا عملنا 13 فاول وهم عملوا 9. من وجهة نظري سقطة كبيرة جدا في حقنا والله. نزلنا ضاغطين في الشوط الثاني، رأسية خطيرة جدا من زيزو، بعدها كهربا بيشوط على زمايله مش بيرفع ابدا. كهربا واخد رخصة سحاب بطريقة يعني ما ينفعش تتوصف. اللعيبه بدأت تتوتر، بدأنا نخرج بره التركيز، بدأنا نتكعبل في الكورة، محمد ابراهيم بياخد انذار وليلة زرقاء بتحصل. فضلنا على نفس السيناريو ده كتير، بندخل لاعبي سمنود في المباراة اكتر. خلاص الدقيقة بتعدي 60، قلنا خلاص بقى المعدل البدني بتاع الفرقة دي هيقل اكيد، واحنا المعدل البدني بتاعنا اقوى. تخيل ان بطل الكاس مستني المعدل البدني لفريق في الدرجة الثالثة يقل. والحمد لله المعدل البدني بتاعنا احنا اللي وقع. جروس ملقاش حل غير انه يلعب الكل في الكل، فبيشد لاعب من خط النص دونجا وبينزل مكانه لاعب بادوار هجوميه زي ابراهيم حسن عشان يقلب الطريقه، او يحاول انه يقلب الطريقه ل 4-1. بدأنا نبان احسن بس مفيش اي فعاليه. لقيت محمد حسن بيسخن، قلت هو في ايه؟ هو يعني هيشد تاني لاعب من تحت المهاجم وينزل محمد حسن ونرجع تاني ل 4-2-3-1؟ بس الحمد لله ما شدش حد من الهجوم، نزل مكان كاماتشو. الدقيقة بقت 75، اللعيبة كلها بقت بره تركيزها، ولقيت أيمن حفني بيسخن. بيشد كهربا، بينزل أيمن حفني لتطبيق 4-1 ده على الورق، بس في الملعب كانت 3-2-4-1. محمد حسن مدافع ثالث جنب عبد الغني ومحمود علاء، وعبد الله جمعة كان خط نص متطرف ناحية الشمال أو LMF. بصراحة ما بانش أي ميزة لا لأيمن حفني ولا إبراهيم حسن باستثناء الجول طبعا، بس كانوا بيقفوا على الكرة حلو قوي وكانوا بيسلموا صح جدا. اوباما في النص احسن من الطرف 100 مرة، بيقطع في كرة ممتازة ناحية الشمال، بيرفع كرة اكتر من ممتازة لابراهيم حسن اللي بيحط كرة مفيش احلى من كده، وبيجيب جول جميل جدا بينهي بيه الماتش في الدقيقة 82. شوية نقط هنلخص بيهم المباراة. فريق مركز شباب منية سمنود فريق كويس جدا ومحترم جدا وعلى قد امكانياتهم، بس فريق له شكل وله طريقه وله اسلوب وعنده لعيبه كتير جدا تستحق انها تلعب في الممتاز، زي رفعت مفتاح وسمير معاذ والافريقي سيلا والحارس طبعا احمد حسن، وعندهم مدير فني قوي جدا كابتن فتحي السيد كابرال، نتمنى لكم التوفيق. عبد الغني استخلاصه للكوره ممتاز، كاماتشو سريع وقوي وجريء جدا على الجون. الولد ده انا اتفرجت عليه كتير جدا في الاتحاد، الولد ده مكسب. هو ليه محمود علاء بيواجه صعوبة كبيرة قوي في استلام الكرة الملعوبة العالية اللي جاية علينا؟ بجد بحس انها صعبة قوي عليه، ما بيعرفش يستلمها، الكنترول بتاعه صعب فيها قوي. عبد الله جمعة الميزة الوحيدة اللي طلع بها الزمالك من المباراة، قوي سريع جريء على الجون، طوله مش طويل قوي وشعره كبير، فكرني بجريته بمارسيلو والله. مش بشبه الاتنين ببعض طبعا، في فرق كبير، بس انا بشبه الطريقة والاسلوب والجري وكده. ليه ما نعتمدش عليه 100%؟ عشان خاطر المباراة ما كانتش مقياس، احنا لو كنا بنقابل فريق قوي شوية كان الله اعلم الوضع هيكون عامل ازاي. شفتوا كنتوا بتعملوا فاولات تكتيكية ازاي قدام سمنود؟ كتير بقى، الماتشات الجاية كلها كتير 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 بقى. لازم نشوف حل في العرضيات اللي بتتلعب علينا، احنا حرفيا بقينا ملطشة لأي فريق.